everybody. Hello everybody. سلطة فواكه موز حبحب تفاحة فراولة عنبرود عصير برتقال. صلحنا عصير برتقال. واو. نقطعهم بعدين نخلطهم مع بعض. اليوم ايش بنسوي يا روزا؟ قطعنا ايش هذا؟ بنانا. اوكي what about this؟ حبحب. حبحب وبطيخ. وهذا؟ وتفاح. وهذا؟ وفراولة. يا سلام. وهذا؟ وعنبرود. عنبرود او كمثرى. وهذا؟ عصير برتقال. ايوه قطعناهم عشان نسوي سلطة فواكه. فروت سالاد. الآن ايش هذا؟ موزة. يلا سوي شوية موز. شوية. أحسنتي. ايش هذا؟ تفاحة. يلا اسكب شوية تفاح. يا سلام. كلهم. أحسنتي. يلا. وإيش هذا؟ فراولة. ايش هذا؟ فراولة. ستروبري. ستروبري. اوكي. الآن نحط الفراولة. نحط الفراولة كلها. أيوة أيوة. يا سلام. يا سلام. طيب والآن إيش هذا؟ عنبرود. اوكي. نسوي بالعنبرود. نسكبه كله. يا سلام. اوكي. وآخر شيء إيش هذا؟ حبحب. بطيخ. ايش نسوي بالبطيخ؟ نسكب كله. all together. put it all together. اوكي. يلا نخلط. mix them all. شوية. فردت. انتبه. يلا نخلط كله مع بعض. يلا اخلط فقط. شوي كله مع بعض. مع بعض. كله. نضع. ايش هذا؟ عصير برتقال. نضع القليل من عصير البرتقال. بس. بعد ذلك ايش هذا؟ عصير برتقال. نضع. لا. اشربي. يلا شوية عصير برتقال. بسم الله. والآن نضع شوية ايش هذا؟ عصير برتقال للقليل. ايوه ونخلط. وبعدين نحطه في الثلاجة. يلا نحطه في الثلاجة. اوكي. يلا نحطه في الثلاجة. نقول خسر. بالعافية إن شاء الله. لايك